أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجاء أهل المدينة يستبشرون قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون واتقوا الله ولا تخزون. قالوا أولم ننهك عن العالمين. قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون فأخذتهم الصيحة مشرقين فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل إن في ذلك لآيات للمتوسمين وإنها لبسبيل مقيم إن في ذلك لآية للمؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله عز وجل: وجاء أهل المدينة، يعني سدوم، يستبشرون بأضياف لوط، أي يبشر بعضهم بعضا طمعا في ركوب الفاحشة منهم. قال لوط لقومه: إن هؤلاء ضيفي وحق على الرجل إكرام ضيفه فلا تفضحوني فيهم واتقوا الله ولا تخجلون. قالوا أولم ننهك عن العالمين، أي ألم ننهك عن أن تضيف أحدا من العالمين. وقيل ألم ننهك أن تدخل الغرباء المدينة فإنا نركب منهم الفاحشة. قال هؤلاء بناتي أزوجهن إياكم إن أسلمتم، فأتوا الحلال ودعوا الحرام إن كنتم فاعلين ما آمركم به. وقيل أراد بالبنات نساء قومه لأن النبي كالوالد لأمته. قال الله تعالى: لعمرك يا محمد، أي وحياتك، إنهم لفي سكرتهم، حيرتهم وضلالتهم يعمهون يترددون. قال قتادة: يلعبون. روي عن أبي الجوزاء عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: ما خلق الله نفسا أكرم عليه من محمد صلى الله عليه وسلم، وما أقسم الله تعالى بحياة أحد إلا بحياته. فأخذتهم الصيحة مشرقين، أي حين أضاءت الشمس، فكان ابتداء العذاب حين أصبحوا وتمامه حين أشرقوا. فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل إن في ذلك لآيات للمتوسمين. قال ابن عباس: للناظرين. وقال مجاهد: للمتفرسين. وقال قتادة: للمعتبرين. وقال مقاتل: للمتفكرين. وإنها، يعني قرى قوم لوط، لبسبيل مقيم، أي بطريق واضح. وقال مجاهد: بطريق معلم ليس يخفى ولا زائل. إن في ذلك لآية للمؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله جل وعلا في سورة الحجر: وجاء أهل المدينة يستبشرون. قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون واتقوا الله ولا تخزون. قالوا أولم ننهك عن العالمين. يبين الله عز وجل في هذه الآيات المتصلة بخبر قوم لوط، القوم الذين عذبهم الله عز وجل عذابا شديدا، وقبل أن ينزل عليهم العذاب أرسل رسولا إليهم
ينذرهم ويخوفهم سخط الله وعذابه، فلم يستجيبوا ولم يرعوا، ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر. وهنا في هذه الآية قال الله عز وجل: وجاء أهل المدينة يستبشرون، يعني المدينة هي سدوم، بلد قوم لوط. وقوله جل وعلا يستبشرون يعني فرحين مستبشرين بالأضياف الذين حلوا على لوط عليه السلام، وهذا يدل على عتوهم وضلالهم وشبقهم الشديد بالفاحشة. سبحان الله، هذا أمر يشترك فيه كل من وقع في هذه الفاحشة النكراء ما بين فاعل ومفعول به، حيث أن الله عز وجل يبتلي هؤلاء ابتلاء شديدا في السعي لتحصيل هذه الفاحشة، نسأل الله العافية، والإقدام عليها، أشبه ما يكون بمن اغتاله غول المخدرات والمسكرات في الزمن المتأخر. فوصف الله عز وجل لهم بأنهم يستبشرون، وفي سورة هود: وجاءه قومه يهرعون إليه، يعني يسرعون إسراعا شديدا، يدل على هذا الأمر، كما يدل على أن الإجرام متأصل في قلوبهم. وقد بلغ من شدة رغبتهم بأضياف لوط عليه السلام أنهم جادلوا لوطا، وأخذ يدفعهم بما لعلهم يستجيبون له، فقال لهم: إن هؤلاء ضيفي، يعني ضيوف علي، ومن حق الضيف إكرام ضيفه وحفظ وصيانته، من حق الضيف على مضيفه الإكرام والصيانة التامة له. وسبق معنا في ذكر إبراهيم عليه السلام لما قال الله عز وجل في هذه السورة: ونبئهم عن ضيف إبراهيم، أن الضيف هنا وإن كان مفردا إلا أنه يدل على الجنس، وهنا قال كما في الآية السابقة، قال: إن هؤلاء ضيفي، يعني ليسوا واحدا، بل هم عدد الله أعلم بعددهم، ولم يرد في تفسير أو ذكر عن الصحابة أو عن مفسرين مع العدد، ولا يعني هذا، لكنهم عدد جاءوا إلى إبراهيم أولا ثم انتقلوا إلى لوط عليه السلام، وحلوا أضيافا على إبراهيم ثم حلوا أضيافا على لوط عليه السلام. فقال لوط عليه لقومه لما جاءوا يهرعون إليه وجاءوا يستبشرون فرحين: إن هؤلاء ضيفي، يعني أضيافي، فلا تفضحون، يعني تفضحوني في ضيفي. وهذا أن الضيف له حق عظيم من الحماية والصيانة والإكرام، وهؤلاء الأنجاس يريدون أشنع فعله بالأضياف وأقساها على النفس، وهي تتعلق بالعرض والعفة. فلو أنهم وصلوا إلى هؤلاء الأضياف لكان الأمر شاقا على لوط وفضيحة له،
فلذلك قال فلا تفضحون. فأجابوه بقولهم أولم ننهك عن العالمين. قالوا أولم ننهك عن العالمين، يعني بعد أن حذرهم وأمرهم بتقوى الله واتقوا الله ولا تخزون، لكنهم لم يستجيبوا ولم يرعوا، بل قالوا قولا يبين فيه أن لهم سوابق مع لوط عليه السلام. فقولهم أولم ننهك عن العالمين كأنهم يريدون بذلك أن يقولوا إذا أردت السلامة فلا تضيف أحدا، فلا تضيف أحدا. يعني نحن إذا عرفنا أن عندك أضياف فنحن راغبون فيهم وفي فعل الفاحشة فيهم. انظر كيف هم في الانتكاسة والنجاسة والخسة والنذالة، ولم يستجيبوا لهذا النبي الكريم. لكن الأضياف هؤلاء الذين ذكر الله خبرهم ليسوا كالأضياف السابقين، بل هم أضياف من نوع آخر، وقد جاءوا بمهمة عظيمة وهي إهلاك هؤلاء القوم المجرمين. فهذا من استدراج الله لهم، الاستدراج العظيم. فقال أيضا بعد في ردهم لعلهم يرعوا ويعودوا إلى رشدهم، قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين. وهذه الآية أشكلت على كثيرين، ومثلها تماما في سورة هود، قال هؤلاء بناتي هن أطهر لكم. فأشكلت على كثيرين ما معنى هؤلاء بناتي؟ هل يقصد بناته من صلبه؟ ثم كيف يزوجهم؟ إذا كان يريد أن يزوجهم ببناته كيف يزوجهم وهم على هذه الحال من الإجرام والفسق والشذوذ والغواية الشديدة؟ وهذه الآية المشكلة على بعض الناس يجب أن نقرر فيها أمرا مهما، هو قاعدة في التفسير على ضوئها تبين الأمور ينجلي الإشكال. وهذه القاعدة هي أن نحمل المتشابه على المحكم، أن نحمل المتشابه على المحكم. فما معنى المحكم وما معنى المتشابه؟ هذه مسألة مهمة غاية في الأهمية، ينبغي أن نعرفها. فإن الله عز وجل قال في صدر سورة آل عمران: هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. الكلام حول هذه الآية حول المحكم والمتشابه كلام يطول، يحتاج تركيز وفهم، لعله يأتي إن شاء الله تعالى في وقت لاحق، لكن نأخذ منه ما تيسر. فإن الله عز وجل قسم آيات الكتاب إلى قسمين في هذه الآية، آية آل عمران.
محكم ومتشابه. هنا ذكر الله عز وجل أن في القرآن آيات محكمات هن أم الكتاب، وأخر يعني آيات أخر متشابهات. وقال جل وعلا في أول سورة هود: كتاب أحكمت آياته. وقال جل وعلا في سورة الزمر: كتابا متشابها مثاني. فآية آل عمران لها معنى، وآية هود لها معنى، وكذلك التشابه في آية الزمر له معنى. فآية آل عمران التي في المحكم والمتشابه من آيات الله عز وجل، معنى المحكم في قول الله عز وجل: منه آيات محكمات، معناه الواضح المعنى الواضح الدلالة، لا يقع فيه إشكال البتة، لا يقع في فهمه إشكال أبدا. آيات واضحة المعنى واضحة الدلالة. هذه الآيات المحكمات الواضحة المعنى الواضحة الدلالة هن أم الكتاب، أصل الكتاب الذي يرجع إليه الكتاب كله. والمتشابه وأخر متشابهات هذا المتشابه معناه، المتشابه هو المعنى المشكل الذي قد يحتمل عدة معاني ويقع الإشكال فيه. فإذا وجد في المتشابه معنى يخالف المحكم فإنه يرد هذا المعنى ويطرح، ويؤخذ المعنى الذي يوافق المحكم. وهذا يسميه العلماء رد المتشابه إلى المحكم، رد المتشابه إلى المحكم. وأما آية هود التي في أول سورة هود في قول الله عز وجل: أحكمت آياته. فالمعنى، معنى الإحكام هنا أن جميع الآيات محكمة متقنة لا يقع فيها اختلاف أبدا، لأن الكتاب هذا الذي هو كتاب الله العزيز تنزيل من حكيم حميد، فلا يقع فيه الاختلاف أبدا، كما قال تعالى عنه: أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. فأبان الله عز وجل أن هذا القرآن لا يكون فيه اختلاف، لا يكون فيه اختلاف أبدا، فهو محكم متقن. وأما آية الزمر في قول الله عز وجل: الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني، فإن المعنى المتشابه هنا متشابها بمعنى أنه يشبه بعضه بعضا، مثل هذه الآيات في قصة لوط، مثلها في سورة هود، في سورة الأعراف، في السور الأخرى، فتشبهها، إما تماثلها تماما أو تشبهها. في بعض الآيات يحصل التماثل وهو قليل، والأكثر التشابه، وهو المعنى الذي أشار الله إليه بقوله: كتابا متشابها مثاني. والمعاني في آيات القرآن تتكرر، الله عز وجل يبدي فيها ويعيد يؤكدها،
للتأكيد في أكثر من آية وفي أكثر من سورة. كل هذا في معنى التشابه الذي قال الله عز وجل فيه: الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني. فأصبح عندنا المحكم الذي هو متقن إتقانا تاما لا يرد فيه اختلاف، وهذا جميع القرآن، بمعنى أن الله عز وجل أنزل هذا الكتاب محكم فأحكم آياته سبحانه. وهذه أشارت إليها آية هود في قول الله تعالى: كتاب أحكمت آياته ألف لام راء كتاب أحكمت آياته في أول السورة. والمحكم في قول الله عز وجل في سورة آل عمران: هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب، يعني واضحة المعاني لكل الناس، بينة ظاهرة، أصل يرد إليه كل الآيات المتشابهة. طيب، إذا علمنا هذا فقد قال العلماء رحمهم الله في هذا الأمر المهم في هذه الآيات التي في آل عمران، وفي هذه الآية التي في آل عمران، قالوا: من المتشابه ما يحتمل وجوها، يعني من القرآن، من تفسير القرآن، ما يحتمل وجوها إذا ردت الوجوه إلى وجه واحد من المتشابه ما يحتمل وجوها، يعني متعددة، هذه الوجوه متعددة، واحد منها أو بعضها يمكن أن يرد إلى وجه واحد، يعني قال العلماء إن من المتشابه من القرآن ما يحتمل وجوها إذا ردت هذه الوجوه إلى وجه واحد وأبطل الباقي من هذه الوجوه، صار المتشابه هذا الذي أشكل وتشابه على الناس صار محكما. واضح؟ يعني من المتشابه من آيات الكتاب ما يحتمل وجوها في التفسير، هذه الوجوه إذا ردت أو بعضها إلى المحكم وأبطل الباقي صار المتشابه محكما. فالمحكم أصل ترد إليه الفروع، والمتشابه فرع، والمحكم أصل. طيب، كيف ننزل هذا على قول الله عز وجل: قال إن هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين؟ هنا إشكال. هل لوط عليه السلام يدعوهم إلى بناته أو يريد أن يزوجهم بناته؟ عندنا محكم، أمر محكم. وما هو الأمر المحكم؟ لا، هذا ليس محكم.
هذا متشابه. المحكم عندنا من آيات الله عز وجل أن الله عز وجل جعل العفة والطهارة وسلامة الأعراض أوصافا يتصف بها الصالحون المتقون في جميع الأديان. هذا متفق عليه، محكم ثابت، ناهيك عن الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. فالأنبياء الله عز وجل اصطفاهم واختارهم من أفضل الناس، وقد قال الله عز وجل في شأن الرسالة، في شأن اختيار المرسلين: الله أعلم حيث يجعل رسالته. فلا يختار الله عز وجل إلا أفضل الناس. فإذا كانت العفة والطهارة وسلامة الأعراض أوصافا يتصف بها الصالحون المتقون في جميع الأديان، هذا أمر محكم، يعني ثابت لا يتغير من سنة الله عز وجل. فيرد إليه إيش؟ المتشابه من قول لوط عليه السلام: هؤلاء بناتي. واضح؟ فنقطع بهذا المحكم، وهو أن الله عز وجل لا يختار إلا من الرسل إلا الذين اصطفاهم وكانوا على جانب عظيم من الطهارة والنقاوة والعفة وسلامة العرض. هذا أمر محكم. نرد إليه المتشابه قوله: إن هؤلاء بناتي. فلا يمكن أن يقال أنه يدعوهم إلى سفاح، ولا يمكن أن يقال أنه يدعوهم إلى زواج كذلك. فلا يزوج لوط عليه السلام بناته بهؤلاء الأشرار المجرمين الشاذين. فلا بد أن يكون لقوله هؤلاء بناتي معنى يوافق ما خلصنا إليه من هذا المحكم، يعني من هذا المتشابه الذي رددناه إلى المحكم. فما المعنى الذي يوافق هذا المحكم من قوله هؤلاء بناتي؟ النساء، عامة النساء. نعم. فالجواب سنتم هو ما ذهب إليه كثير من المفسرين، أن نسبة البنات إلى لوط هي نسبة خاصة، حيث أن النبي للأمة بمنزلة الوالد. النبي لأمته بمنزلة الوالد، وهذا أمر معروف حتى يقوله كبير السن. لو رأى رجل كبير السن رجل بنات مثلا كذا في حالهن، قال: يا بناتي، يصح هذا؟ معروف مطروق هذا الأسلوب عند الناس، يقول يا بناتي. طيب هل البنات من صلبه؟ لا، بل هو يقول: أنتن أنا لكن من الشفقة والإحسان والنصيحة بمقام الوالد، فناداهن بالبنات. فإذا كان هذا معروف في حال الناس، فكيف بنبي كريم في نصحه وإحسانه وشفقته على قومه أن تنسب بنات الأمة إليه؟ كيف وقد قال الله عز وجل في كتابه: النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. هذا في كتاب الله المحكم. وفي بعض الرواية القراءة، وهي قراءة إما تفسيرية: وأزواجهم أمهاتهم وهو أب لهم، وهو أب لهم. فنحن ندعو زوجات النبي صلى الله عليه وسلم بأمهات المؤمنين.
والنبي بمقام الوالد، لكنه لا يقال عنه الوالد لأنه أعظم من الوالد أيضا، فهو رسول الله. أما زوجاته فأمهات المؤمنين، ولذلك وصفنا عليهن رضوان الله بأمهات المؤمنين. كل زوجة للنبي صلى الله عليه وسلم فهي أم المؤمنين جميعا حتى قيام الساعة. واضح؟ فإذا هنا قوله هؤلاء بناتي، التفسير الذي يوافق المحكم هو هذا التفسير. يعني تشابه هذا اللفظ وهو دعوته إلى بناته. النسبة هنا بناتي نسبة، لكن العلماء قالوا إن الإضافة، إضافة الياء هنا بنات مضاف، والياء ياء المتكلم مضاف إليه، تحصل بأيسر شيء. الإضافة عند النحاة تحصل بأيسر وصف. هذا كلام دقيق عند النحويين، يقولون إن الإضافة تحصل بأيسر وصف وبأقل وصف. وهذا هو المعنى الذي قلنا بأن كبير السن يقول مثلا نساء وبنات يريد نصحهن ولا الشفقة عليهن يا بناتي، أو يناديهن بالبنات، من هذا المعنى. واضح؟ فإذا هذا التفسير هو التفسير الذي يوافق المحكم. المحكم ما هو؟ أن الله عز وجل اختار الأنبياء من أفضل الناس وأطهرهم وأنقاهم عفة وطهارة وسلامة الأعراض، حتى إن الله عز وجل من إحسانه وحكمته العظيمة لم يجعل لزوجة نبي خيانة في الفراش أبدا. وما ذكر الله عز وجل في قول الله عز وجل عن امرأة نوح امرأة لوط فخانتاهما، القول الحق في تفسير الخيانة هنا أنها ليست خيانة الفراش، حاشا وكلا أن يخان رسول في فراشه، وهذا به يكذب كل من وصم امرأة نبي بالخيانة. وقد وصم المنافقون امرأة زوج النبي صلى الله عليه وسلم وحب النساء إليه عائشة رضي الله عنها، فأنزل الله عز وجل في براءتها آيات كريمات، وبرأها الله من فوق 7 سماوات. والله عز وجل لم يجعل فراشا من فرش الأنبياء يدنس أبدا، لأن الله عز وجل اختار هؤلاء الأنبياء اختيارا خاصا، والله أعلم حيث يجعل رسالته. فلا يدعو نبي إلى تدنيس عرضه أو يزوج بناته من هو في حمأة الفاحشة والجريمة كهؤلاء الأشرار الذين جاءوا إلى لوط في شبق عظيم لفعل الفاحشة، فلا يمكن أن يعرض بناته عليهم زواجا ولا سفاحا. فيتضح بهذا الرد التفسير الذي الله عز وجل دلنا عليه في آية آل عمران بقوله
جل وعلا الله إيش؟ هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زائغ فيتبعون ما تشابه منه. يعني الذين في قلوبهم زائغ وضلال وفساد فيذهبون يبحثون في المتشابه ويتكلمون في المتشابه كما يحصل اليوم عند كثير من الضالين. وسبب بحثهم في هذا المتشابه والكلام فيه أنهم يريدون الفتنة ويريدون صرف المعنى الصحيح الحق إلى معنى باطل. فقال الله عز وجل هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والوقف هنا ذكر المفسرون فيه قولان، ذكر فيه المفسرون قولين، قول الوقف على الله وقيل الوقف على يعني والراسخون في العلم، يعني وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم. والأقرب أن الوقف على الله على لفظ الجلالة والراسخون في العلم يقولون آمنا به. فالراسخون مبتدأ وجملة يقولون آمنا به الخبر كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. فهنا نخلص من هذا الكلام إلى أن التفسير الذي نرد فيه المتشابه إلى المحكم هو الذي ذهب إليه أكثر المفسرين في أن نسبة البنات إلى لوط هي نسبة خاصة حيث أن النبي للأمة بمنزلة الوالد. قال الإمام ابن كثير رحمه الله في تفسيره هؤلاء بناتي هن أطهر لكم يرشدهم إلى نسائهم فإن النبي للأمة بمنزلة الوالد للرجال والنساء فأرشدهم إلى ما هو أنفع لهم في الدنيا والآخرة كما قال لهم في الآية الأخرى أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم. يعني ينكر عليهم أنه كيف تتركون النساء التي خلقت لكم لتتزوجوهن الزواج الشرعي. فهو بهذا المعنى بناتي يعني بنات قومه تزوجوا بالنساء واتركوا عنكم هذه القذورات. فلو تزوجوا النساء وصانوا أنفسهم بهن وتركوا هذا الطريق كان هذا هو الأجدر بهم وهو الصواب ولا رفع الله عنهم العذاب، لكنهم ظلوا في سكرتهم يعمهون. قال مجاهد لم يكن بناته ولكن كن من أمته وكل نبي أبو أمته. وكذلك هذا التفسير روي عن قتادة وغير واحد من السلف. وقال ابن جريج أمرهم أن يتزوجوا النساء ولم يعرض عليهم سفاحا. وقال سعيد بن جبير يعني نساءهم هن بناته وهو أب لهم. قد جاء في بعض القراءات النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجهم أمهاتهم وهو أب لهم. فإذا أخذنا هذا الجواب الموافق للمحكم اطرحنا كل الأقاويل الأخرى التي لا تتناسب مع المحكم بل تخالفه فتطمئن بحمد الله قلوبنا إلى كلام ربنا أنه يصدق بعضه بعضا ولا يمكن بحال أن يتناقض هذا الكتاب العزيز. فهو محكم كله من حيث كونه من الله تعالى الذي أحكمه كما قال جل وعلا في أول سورة هود ألف لام راء كتاب أحكمت آياته ثم فصلت
من لدن حكيم خبير. وفيه آيات محكمات لا يقع الخلاف فيها لأنها واضحة المعنى واضحة الدلالة. وهذه الآيات العظيمات أصل الكتاب، أصل الكتاب يرد إليها المتشابه، ووصفها الله عز وجل هذه الآيات بأنها أم الكتاب. وفي آيات قد يشكل معناها وهي ليست أصل بل فرع، فيرد هذا الفرع المتشابه إلى الأصل المحكم وينتفي الإشكال، ولله الحمد والمنة. واضح لكم؟ هذا أمر مهم للغاية في مثل هذه الآيات. ثم قال الله عز وجل: لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. طبعا الكلام عن آية آل عمران في محكم متشابه كلام طويل مهم يحتاج إلى وقفة طويلة، لكن هذا على الاختصار، على سبيل الاختصار الذي نريد أن نأخذ منه قاعدة في مثل تفسير هذه الآية. فقال الله عز وجل بعد ذلك: لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. فالمعصية لها سكرة تعمي صاحبها، تعمي صاحبها عن عاقبتها، بل عن عواقبها الوخيمة. وفي هذه الآية أقسم الله جل وعلا قسما فريدا. أقسم تعالى بمن؟ بحياة النبي صلى الله عليه وسلم. ولم يقسم الله تعالى بحياة أحد غيره. وفي هذا تشريف عظيم ومقام رفيع. وقد جاء عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: ما خلق الله وما ذرأ وما برأ نفسا أكرم عليه من محمد صلى الله عليه وسلم، وما سمعت الله أقسم بحياة أحد غيره. قال تعالى: لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. وقد قيل يعني العمر هنا الحياة أو العمر، قيل إن العين مضمومة مثل العمر يرد إلى أرذل إيش؟ العمر، لكن فتحت هنا لكثرة الاستعمال. قيل هذا، وقيل لغتان في العمر والعمر. والكاف هنا لعمرك كاف خطاب لرسول الله صلى الله عليه وسلم. وقد قيل إن المقصود بقوله جل وعلا: لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون، ليسوا قوم لوط بل هم قريش الذين هذه الآيات نزلت أول ما نزلت فيهم، فإن هذه السورة سورة مكية. فقد قيل أن المقصود كفار قريش، وأن الآية هذه لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون جاءت معترضة، فتوجه الخطاب بها إلى النبي صلى الله عليه وسلم، وذكر فيها إيش؟ قريش، ذكر فيها قريش. لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. وهذا له مثيل، هذا الاعتراض الذي يكون في القصص له مثيل. ما مثله؟ من يأتي به له مثل أو مثيل؟ هذه الآية إذا قيل أنها معترضة لها مثيل في مثل قول الله عز وجل: أم يقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي. هذه الآية وردت في ثنايا قصة نوح عليه السلام، في وسط القصة توجه الخطاب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وتغير الخطاب من سرد قصة نوح إلى الكلام عن افتراء، عن قول
الكفار المشركين من قريش أن محمدا افترى هذا القرآن. أم يقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي. فهذه الآية فيها قولان في التفسير، إما أن يكون الخطاب لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون لقوم لوط، وإما لقريش. فأخذتهم الصيحة مشرقين. نقف على فأخذتهم الصيحة مشرقين. والله أعلم، صلى الله وسلم على نبينا.